لقاء جديد مع فنان مميز قدم أجمل وأروع الأغاني. ضيفنا لهذه الحلقة أنتم اختاريتوه من خلال تصويتكم على أرقام البرنامج. ضيفنا اليوم الفنان نور الزين، نرحب بك أجمل ترحيب. وسهلا حبيبي رسول. حبيبي نورتنا، فدوى قلبك. بعد النجاحات اللي حققها نور الزين، شنو جديدك؟ والله جديدي طبعا انت سمعت الالبوم اللي نزل. كان ألبوم الحمد لله. جميل. الحمد لله والشكر، وان شاء الله عندي البوم ينزل بالصيف ان شاء الله. حلو. 13 اغنية. حلو. وياما تعاملت شعراء، ملحنين، موزعين. والله تعاملت شعراء اكثر، طبعا هو اكثر الكلام المبدع اخوي وحبيبي قصي عيسى. تحياتنا له. ومع المبدع حسين ميالي، يعني محمد، يمكن محمد صالحي، وعندي الحان لي تقريبا لي 7 اغاني. حلو. وفنان مبدع ملحن نصرة البدر، هم عندي اغاني منه، يعني موزعين. موزعين. وتعاملت مع المبدع الغالي محمد غازي، المبدع حسام الدين، المبدع عصام حكمت، المبدع محب الراوي، المبدع عثمان عبود. مبدعين، تحياتنا لهم. ان شاء الله. ألبومك نزل قبل فترة، احكي لنا الأصداء حول هذا الألبوم. والله حلوة الحمد لله. أكثر أغنية حققت لك شيء؟ يعني بأغاني حلوة، يعني مثلا مثل ايش؟ نامي يا طيبة شايف خير، أنت من دوني نمت. تتدخل بكلام الأغنية اللي تختارها؟ إيه يعني شوية أكيد يعني. يعني تضيف مفردة أو ما يعجبك؟ لا يعني أنا أشوف مثلا أنا وقصي يعني صار بيناتنا تفاهم كل شيء. ما متفاهمين. إيه متفاهمين، فمني مثلا منه يقول لي، أقول له مثلا فلان شيء يعني نعدل هذا شيء حلو يعني الحمد لله. أي نور الزين من الأغاني الوطنية؟ والله أنا وطني يعني صراحة صح ما مسوي، بس انطيت أغاني ألحان وطنية، وإن شاء الله يعني هسه بالجديد مسوي أغاني تقريبا 3 أغاني وطنية، وإن شاء الله تعجب الناس. إن شاء الله يا رب. أول شخص دعم نور الزين من هو؟ أول شخص دعمني أبوي. تحياتنا الوالد. ورأفت البدر. تحياتنا المبدع رأفت البدر. المبدع حبيب أخويا. واجهت صعوبات بدايتك؟ طبعا أكيد. كل مبدعين واجهوا عذبت صعوبات. يعني مو بس أنا. حالة عايشة أنت غنيت لها، أي أغنية كانت؟ مليته، لا تذكرون بحبيبي. حلوات، أغاني جميلة. خامة صوتك وهاي البحة اللي تمتلكها بصوتك ساعدتك أن تبرز بين كثرة هاي الفنانين؟ يمكن إيه. حلو. ما أبرز، هم كلهم أخوتي يعني برزت الحمد حاليا لله. أنت مشكل شيء حلو. الحمد لله، الحمد لله. مبدع أنت. الحمد لله. اشتغلت أنت عدة أعمال، أكثر عمل حسيته وصلك للجمهور أي عمل؟ والله هواية هن، مثلا يعني مليته، يا باب، يا دنيا تهون، يعني هواية أغاني، لا ما جبرتك، يعني الحمد لله هواية وأنا حابب يعني. نور الزين كملحن شنو آخر أعمالك؟ آخر أعمالي طبعا عندي إن شاء الله عملين أو 3، الفنان الكبير، اللي أحبه وأحب صوته محمد عبد الجبار. تحياتنا لأبو إبراهيم الفنان المبدع. المبدع الغالي صباح محمود، فنان المبدع صلاح البحر، فنان المبدع حبيب علي، فنان المبدع أحمد شاكر، من الشباب عندي الفنان المبدع يوسف الحنين، الفنان المبدع زيد الحبيب، الفنان المبدع جلال الزين، أحمد الجواد. حلو. محمد السالم، بسمان الخطيب، يعني كل الشباب. عراب نور الزين منو؟ مثلا أنا كل إنسان ناجح. شخص أنت مخليه مثلا تقتدي به إنه هذا الشخص هو؟ يعني محمد أخوي رأفت. حلو. تحياتنا له. تحياتنا له. حبيبي. أغنية عراقية من الجيل الذهبي أو من الجيل الحالي، تمنيت أنت تكون صاحب هاي الأغنية، أي أغنية كانت؟ يعني مثلا، شمسين محمد عبد الجبار. حلو. يعني هواي أغاني بعد. أنت قلت لي قبل اللقاء هاي عيوني أيضا. هاي عيوني. إيه. موتي مال صباح محمود. أغاني جميلة. حلو. احكينا عن علاقتك بالفنانين، شلون تتواصل وياهم عبر مواقع التواصل الاجتماعي؟ أتواصل وياهم يعني نتخابر، بحفلات نلتقي، بالاستوديو. يعني من خلال فيس أو هيك؟ أنا فيس ما عندي، بس تليفون عندي ونتخابر وكلهم أصدقائي يعني. كلهم. منو أقرب من الفنانين نور الزين مثلا أسماء؟ كلهم يعني أصدقائي. وأنا طبعا. بذاك اللقاء ما ذكرت مثلا، يعني اعتذر منهم، يعني مثلا غزوان الفهد، جاكي، يعني وعندنا عمل جديد ان شاء الله انا وجاكي الجديد. ان شاء الله التوفيق. ان شاء الله. كلمات والحان؟ كلمات محمد الصالحي و الحاني ان شاء الله، وعندي اغنية هم انطيتها لجاكي الحاني. ان شاء الله التوفيق يا رب. التوفيق للجميع ان شاء الله. تحب يطلق عليك اسم نور الزين كملحن او كمطرب؟ هي هاي انا مال الالحان، يعني الحمد لله والشكر اني يعني مطرب. توفقت بها الالحان. توفقت مال الالحان، يعني يشوفون مثلا واحد من اصدقائي يسمع عندي اغنية حلوة يقول لي اريدها و انطي هي، بس انا يعني مو بالي، بس هي صارت. بس الالحان ملكه، يعني ملكه، وانت تمتلك هاي الملكة. الحمد لله والشكر. الحمد صار لله. عندك حرفه بيها. الحمد لله. الحمد لله والشكر، تستاهل. الله يخليك حبيبي. كلمة اخيرة لجمهورك. كلمة اخيرة لجمهوري، تابعوا كل اخباري على برنامج Weekend وعلى شاشة ميوزك الرماس، واحبكم واموت عليكم والله يوفقكم، وان شاء الله ننزل لكم اغاني احلى واحلى والحان احلى واحلى، وان شاء الله اكون عند حسن ظنكم. تحياتنا لك، نورتنا حبيبي رسلان، فدوى قلبك. تحياتي لك وتحياتي للكادر اللي ويانا، والله يوفق الجميع ان شاء الله. نورنا عمري. انت النور.